حابب إن أنا أتكلم معاكم في موضوع مهم جدًا، هو ستايل رسم يمكن عتيق جدًا، جدًا، وأول ناس تكلموا فيه هم المصريين القدماء، زي مثلًا اللوحات التكنولوجية اللي كانت موجودة على الجدران بتاعة المعابد. اللوحات دي بتوثّق التكنولوجيا اللي المصريين القدماء وصلوا لها. يعني مثلًا عندنا في اللوحة زي ديّة هتلاقي مصريين هم بيصنعوا سفينة مثلًا، كأول أمة صنعت السفن وتعبر البحر وكده. بعد كده بقى في لوحات مثلًا بيصنعوا تمثال، لوحات وهم بيرفعوا أحجار للأهرامات. الجانب ده المفترض إن هو بيزيد كل ما التكنولوجيا بتزيد. يعني في زماننا في تكنولوجيا عالية جدًا، المفترض إن يبقى في لوحات بتوثّق التكنولوجيا دي. برضه في العصور الوسطى كان في ليوناردو دافنشي الفنان الكبير اللي كان برضه بيوثّق التكنولوجيا اللي كانت في زمنه. أكبر الفنانين في بريطانيا ويليام تيرنر كان بيوثّق لندن كأول مدينة أضاءت الطرقات ليلاً. إزاي إن إحنا كان بالليل ما كانش بيبقى فيه أضواء، وأول ما بدأت لندن تضيء ليلاً بدأت الناس تتأثّر الفنانين بالإضاءة الليلية ديّة، إضاءة الطرقات واستخدامها كشيء رومانسي جداً جداً. برضو صناعة القطارات ورسم القطارات كتكنولوجيا، يعني يعتبر كأعظم التكنولوجيا اللي جت في التاريخ. هي إن الإنسان كان عشان يسافر من بلدة لبلدة ياخد 3 شهور وياخد ممكن توصل لسنة رحلة. دلوقتي أنت عندك القطر، أعظم تكنولوجيا كتير جدا رسموه أمثال كلود مونيه وإدوارد مانيه وفينسنت فان جوخ وطبعا ويليام تيرنر. في زماننا دلوقتي بقت التكنولوجيا يعني أعظم ما يكون. أنت عندك إذا كنت كلود مونيه اتأثر بقطار مثلا بيمشي 70 كيلو في الساعة، أنت عندك قطار بيمشي دلوقتي 60 كيلو ب 600 كيلو في الساعة زي ما هيظهر متواجد كده. أو إن أنت عندك السيارات اللي ظهرت في 1860 و1900، أنت عندك دلوقتي السيارات بتبقى توصل لحد 300 كيلو 350 كيلو ممكن 500 كيلو سيارات السباق. فالحاجات دي مش مجرد لوحات فنية، هي لوحات وجدت من زمان بتوثق التكنولوجيا اللي وصل لها العصر اللي انت فيه. كون ان انت تبقى فنان وما تتأثرش بالتكنولوجيا اللي في زمنك ده خطأ. كون ان انت تبقى فنان ولسه بترسم اضاءات شمعة والقطار القديم، في حين ان انت عندك دلوقتي المدينة المضيئة والقطارات والتكنولوجيا عموما بصفة عامة، فإحنا ما بنتأثرش بده. أنا كنت من فترة برسم لوحات، اللوحات دي كانت بورتريهات في الأغلب، لاندسكيبس، لكن أنا لقيت إن الجانب التكنولوجي ده كتير جدا تجاهلوه. فأنا بصراحة لما بدأت أرسم حاجة زي كده لقيت الناس مش يعني أنت بترسم قطر ليه؟ أنت بترسم إيه الجميل في القطر؟ أنت بترسم عربية ليه؟ إيه الجميل في العربية؟ لا، هو التكنولوجيا دي جانب هام جدا جدا جدا، وجانب لا يمكن ان احنا نتجاهله. الى جانب كمان ان التكنولوجيا دي ليها جانب جمالي. يعني انت لما تشوف مثلا عندك القطر في اللي رسمه في لوحة كلود مونيه، والقطر اللي رسمه فينسنت فان جوخ، والقطر اللي مثلا اللي انا رسمته اللي هو القطر البوليت السريع، هتلاقي اكيد طبعا بينافس في الجمال. الاضاءة المتواجدة في محطة القطار أكيد مختلفة عن الإضاءة البسيطة جدا اللي كان بيستخدمها الفنانين القدام. غير اللوحات الصناعية، إن مثلا أنت ممكن المصريين كانوا بيرسموا العمال وهم بيشتغلوا عشان يعملوا سفينة، زي برضو اللوحة اللي احنا شايفينها. هتلاقي احنا عندنا الروبوتس اللي بقت تصنع العربيات، الروبوتس اللي بقت تصنع السفن، الروبوتس اللي بقت تصنع ده. إن الروبوتس أيدي بتصنع عربيات، واللي بيحرك الأيدي ديت هي ماشين برضو
اللي هي عقل مصطنع، وهتلاقي ان كل المصنع فارغ ما فيهوش اي عامل، انما اللي بيصنع التكنولوجيا كلها دلوقتي بقت التكنولوجيا. يعني تصنيع القطارات بيتم عن طريق أذرع تكنولوجية. الأذرع دي بيحركها ذكاء اصطناعي، فبيبقى كل المنظومة كلها بيحركها الروبوتس هي اللي بتصنع كل حاجة. لا يمكن ان احنا نتجاهل ده. احنا ممكن نتخيل ليوناردو دافنشي اللي حاول يصنع الطيارة قبل ما يصنعوها ب200 سنة، اللي حاول يصنع الغواصة قبل ما يصنعوها، هل هو لو كان في زماننا كان هيفضل يرسم الحاجات البسيطة دي، ولا كان هيتأثر في زماننا؟ فينسنت فان جوخ اللي كان بيصنع، اللي انبهر بالقطار ورسمه، هل لو هو كان في زماننا كان هيفضل يرسم حاجات عفى عليها الزمن 200-300 سنة، ولا كان هيفضل يرسم يتأثر بمجتمعه ويتأثر بالعصر اللي هو عايشه؟ المشكلة ان احنا ما بنتأثرش بالعصر اللي احنا عايشين، احنا بنحاول نرجع لورا كدعوة ان زماننا ما فيهوش جمال وزماننا ما فيهوش شيء جميل يترسم. بالعكس، سلسلة بينتينج تكنولوجي انا جبت فيها اكتر من 20 لوحة فيها الستايل الحديث للحياة، التكنولوجيا اللي احنا عايشينها، حتى لو احنا في بلدنا مش متواجدة قوي التكنولوجيا دي، بس هي موجودة في العالم بتاعنا. وهي دي النقطة اللي أنا كنت حابب أكلم حضراتكم فيها، وإن شاء الله هنتكلم عنها في حلقات جاية باستفاضة أكتر، وأسيب حضراتكم مع مجموعة من اللوحات بينتينج تكنولوجي. شكرا.